غادي نشارك معكم هذا ال sac هذا اللي على هذا الشكل هذا. هانتوما هذا ال sac غادي نخدمو معاكم بهذا الخيط هذا اللي كيكون على هذا الشكل. انا déjà بديت غادي نبدا ندير الجوانب، نحاول هاد الجهة اللي كتبري هي اللي ندير الفوق. انا شديت هاد الخيط هذا حركته بالبريكه على هاد الشكل وبقيت كندير له هكا باش يولي على شكل البره بلا ما تحتاجي البره، يعني كتخدمي غير بالخيط. وكنبقى نخدم شوية بشوية. ونحاول دائما نقاد هاد الخيط هذا على هاد الشكل. ونحاول نكرف. نستمر بهذه الطريقة هذه حتى كندور بالجوانب كاملين. الخدمة اللي كنت درت لداك ال sac لاخر هانتوما هذا راه واضح على داك اللون. بديت من هنا، وحده كنديرها كبيرة، وحده كنديرها في النصف ديالها، وحده كبيرة، وحده بالنصف ديالها. كنحاولوا نقادوها. دائما كنقادوها باش ما يجيش داك اللون الاخر باين اللي تيكون لتحت. انا للاسف هنا ما كنلقاش فاش نتخير في الخيط، يعني ما عندناش داكشي هنا في ايطاليا، داكشي ديال هادشي ما كاينش فاش تختاري. كضطري تدي شي لوان اللي ما كتبغيش، ولا كضطري تدي شي خيط اللي ما كتبغيش، يعني ما كتلقايش عليك غير تكوموندي من بلاصة اخرى ولا تعدي بداكشي بلا ما جاك ال commande ديالك. صافي نستمر بهذه الطريقة هذه. بالنسبة لهذه شنو كندير لها باش نحبس الخيط؟ هانتوما دابا غادي نقطعو من هنا، نقطع الخيط اللي كيشيط صافي، وكنحاول نقاد ديك البلاصة اللي كتبري نيت باش كيبقاش العيب بزاف واضح. كنقيسها شوية بالبريكه وكنلصقو فوق خوه على هذا الشكل هذا. هانتوما بحال هذه دابا اللي بقات ليا اللي بديت فيها من الاول، غادي حتى هي ندير لها نفس الشكل. يعني داك العيب اللي بغيتي ما يبقاش لك داك العيب اللي ما بغيتيش تغلفيه بلا ما تغلفيه. بريكه ما بغاتش تشال صافي، حرقوا على الشكل. وصلت لهاد الجنب هذا هانتوما هنا كنديرهم قد قد. كنبقى دائما نطلع غير بوحده. نعاودت معكم هاد الطريقة هذه باش تفهموا مزيان. نستمر بهاد الطريقة، هانتوما كيجي الديكور هذا زوين. ديري الشكل الاخر، ديري راه يعني اللي بغيتي. صافي، وندير هاد الجنب حتى هو بحال هذا، وعاد ندوز نكمل عاوتاني معاه.